في تمييزات بين فوارق بين الجنسين، يعني فوارق بيولوجية من ناحية البيولوجية موجودة ضمن شخصية المرأة وضمن شخصية الرجل. في كثير هرمونات عم تتغير في هرمونات تختلف هرمونات الرجل من هرمونات المرأة، في كثير هي الفوارق. طبعا بسبب وجود الفوارق انه دائما بيطلعوا على المرأة بانها نقطة الضعف، ما عندها هالقدرات تقاوم مثل الرجل. لهالشيء عم بتمدد هذا الشيء بخلق تعصبات جنسوية. افسيروج حملاك پروردهیه رابطه تد کنگراستار مو اسپاس دکن افسر گفتنش وان خوازن راستی ام کیف خوشن متخصص درشتر بایا ام ویدار بکن درشتر بکن داروج مثلا ماك روزانه ما روز چند ساعات کی ور پرورده بینی پرورده پر باش به شويه بردف کی یا پیشنگ کی ولات کی به او چبه دبیت کی پرورده ده کی پرورده ده نکال عالمی بری به ملت کی بری به شويه پرورده ما گل کی پی ام کی پی زنگی بون ام کی پی غمگی موجیته ده ام سرفراد موجی پیر براستی پرورداك برجرين بو شو طيبه سر جنيبو وطيبه يشتر ملت قشيبو طيبه شنو مرو نقاش بك بلاتره شنو مرو عالم بريبك شنو عالم مرو وكبك شنو مرو موضوع شهر سر بك شنو اكيد نام ملت مرو قال اديكار بك شو اولو پرورداك كي بو ام كي كيف خوش ام تخوازن بيدارن جوالي مدي جن طيبه كونغراستار يحملاك بيتربك بتدسي روج شنو تيرا مرو هناك برا پرورداك مثلا دريج بازرو جاب ماك بدماء بسبب بشكل اسبوعي بشكل مهاني بشكل شدروك ورده كبير پروردانا برباش وجدت ان هذه الندوه ندوه قيمه جدا، خصوصا انها تعالج قضايا اجتماعيه مهمه، اهمها قضايا الطلاق والزواج والميراث للناس اللي يتوفون، كما انها تعالج قضيه مهمه هي الحياه الزوجيه والعلاقه بين المراه والرجل والأساليب والممارسات العنفية التي تمارس ضد المرأة، وإيجاد الحلول المناسبة لوضع أرضية مناسبة للعيش المشترك بين الرجل والمرأة، لتأسيس مجتمع وأسرة يحتاجها المجتمع لنصل إلى مجتمع راقي ومجتمع متفهم. بالطبع هناك خلفيات اجتماعية سابقة كانت تمارس على المرأة وضد المرأة. الآن هناك عقلية انفتاحية باتجاه إزالة كل المعوقات التي تمارس ضد المرأة من خلال الثقافة، من خلال الندوات، من خلال المحاضرات ونشر الثقافة والإعلام بين أبناء المجتمع لإيجاد علاقات متوازنة بين الرجل والمرأة.